الصدور أخرجني يا الله اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز. بسم الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله. ربنا لا سبحان الله ونعوذ بك من